اقول انا ويا الشعر روح بفرد روح، انا ويا الشعر روح بفرد روح. جواب لحضرتك يلي سألتني، ما عليت نفسي بيوم عن الناس وصعد غيري بيدين علمتني. انا ويا الشعر روح بفرد روح. جواب لحضرتك يلي سألتني، ما عليت نفسي بيوم عن الناس وصعد غيري بيدين علمتني. ما اريد انمدح لا دورت صيت، الناس تفتهم هي مدحتني. واظن نور الشمس ما يحجبه غربيل، واتحداك اذا مرة حجبتني. ولكن مالي نية بارز وياك، القصايد على التسامح علمتني. ولكن مالي نية بارز وياك، القصايد على التسامح علمتني. احكي لي القصيدة تعجب الناس، وصيح الله هذا صورة عجبتني. الله. وابني لي بشعر فوق الورق بيت، أفضل من حكي اللي بيها طعنتني. واختار الشعر مو شهرة وإعلام، لون ما بينهن وكخيرتني. وما يهمني العدو ليش ما حكى وقال، واتفاخر لون عاذل يذمني. شجرانه وغصنها محمل أشجار، وأقع ضربات على الشخص اللي يذمني. الله.